दाता की नगरी लाहौर से ही हुजूर सैयद हुजवेर के शहर से एक नौजवान और खूबसूरत अंदाज में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्द बसूरत आयात करने वाला कार्य कुरान। इनको मुबारकबाद भी कि इन्होंने इज़्दिवाजी ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया। सोशल मीडिया पे हमने इनके खुशी की ये खबरें सुनी। इनकी शादी की मुबारकबाद के साथ नए नए दूल्हा अभी चंद दिन पहले ही इन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये दौलत नसीब फरमाई है। मैं दाता की नगरी लाहौर से नौजवान खूबसूरत लाहने दाऊदी की बरकतों के हामिल कार्य कुरान जनाब कारी जीशान हनीफ कादरी से मुल्तजी हूँ। अपने करीम रब का जिक्र फरमाइए, आशिकों का सीना आबाद फरमाइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. الله أكبر. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. سبحان الله سبحان الله بارك الله الله أكبر. نهاية आला ما شاء الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين
فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. بارك الله ما شاء الله. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. وجعلنا آية النهار مبصرة. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر
والسماء رفعها ووضع الميزان. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والحب ذو العصف فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين